مرحبا، كيف كان معكم محمد؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو حيكون روتين برمضان، بس قبل ما نبلش بالفيديو، يا رمضان مبارك على الجميع، وان شاء الله هيك تحققوا كل شي ببالكم. بس لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا زر الجرس كرمال يوصلكم كل فيديو جديد. بحبكم كتير، خلينا نبلش بالفيديو ويلا. حبايب، انا من ساعة فقت، تمام، رحت على الحلاق، حلقت، تمام، وهلا بدي صلي الظهر، okay، بعد الصلاة بدي اقرا 4 صفحات من القرآن كرمال اخر رمضان نكون ختمنا القرآن. كل صلاة بنقرا وراها 4 صفحات. يلا. طيب، وهلا صليت الظهر وقريت 4 صفحات بالقرآن. هلا بدي اروح اعمل فيزيو، بشوفكم بالسيارة. حبايبي، انا هلا طلبت التاكسي، okay، يا رب. وصل، راجع على البيت. حبايب قلبي، وهلا أذن، okay، فحصور لكم السفرة، حنفطر. سلموا على خالتي. طيب، هلا حافطر، تمام. اول شي هاي الفاهيتا، تمام. حبايب، اول لعبة بعد الافطار بتجي على طول غير. الفطور ونرجع لكم. وهلا حبايب، التحلاية بعد الإفطار شي ضروري كتير. حلاوة الجبن، wow عالطعم بجنن. مين بحب حلاوة الجبن كمان؟ وهلا هون يا حلوين بتبلش سهرتنا، وهاي السناكات والأرجيلة أهم شي بعد الإفطار. هلا يا حلوين هون بصور لكم فيديوهات، بصور لكم ستوريات على التيك توك. هون بعد بشوف مسجاتكم الحلوة. هون بحكي مع رفقاتي شوي، نتسلى شوي مع بعض. الساعة 4:30، رايحين على الجامع نصلي الفجر، تمام، ونقعد نقرأ قرآن شوي بالجامع، بعدين نرجع على البيت. فهلا بشوفكم بالجامع. حبايب، هيدا الجامع، تمام. هلا رح نفوت لجوا. حبايب، هلا طلعنا من الجامع وخلصنا كل شي. هذا كان روتيني اليوم برمضان. لهون كنا وصلنا نهاية آخر الفيديو. ما تنسوا تحطوا لايك، تشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس كرمال يوصلكم كل فيديو جديد. هاي فرجتكم روتيني برمضان كامل. Okay، I love you جميعا، بحبكم كتير. بشوفكم، bye bye.